les aubergines على طريقتي bien sûr. وصفتي يعني تاع يما ديرها لنا، يعني نروحوا la nostalgie. تعجبني بزاف هذه الطريقة، ان شاء الله تعجبكم. عندي المقادير déjà حضرتهم من قبل. قليت باذنجان هكذا دوار دوار، voilà باذنجان. عندي fromage râpé، عندي sauce tomate درتها بصل والثوم، طوماطيش مصبره، شوية زيت، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية le thym مع المعدنوس. درت لهم زيتون هكذا مقطع، درتها فوق النار، شوية ماء، درت sauce tomate normale عادية. وهذا الروز غليته في الماء. voilà ندير les aubergines بالروز. نبداو. عندي ال moule تاع ال four اللي يدخل ال four، ما ندهنوش parce que les aubergines كاين فيهم ليدام. voilà هاد عيب غسل قبايليت. سعيغ الباذنجان هذا قليت بالزيت باش وقتي توارى الزيت، بغمتك الفارينه باش وقتي توارى الزيت. حاول خصنا ستيوس كان كذا بسطوح خممتس بغمتك الفارينه ومن بعد تقلمتت. voilà سعيغ ال fromage، ال fromage râpé. سعيغ الروز سوا ثقوان من الملاح هذايا. مذوية طوماط ميلا la sauce tomate ياخذ مع البصل râper البصل، وحيد تيسكارت طوماطيش بواط شطوح الزيت فلفل بركان الملح. قليت شوية فوق الغاز، راني غاش شوية طوامان، من بعد راني غاس زمور هكا زعما بسطوح، راني غاس المعدنوس وحيد le thym. voilà هي سهلين تدبدو غا كاين غتخدم les aubergines القاع هكا هاتايا نقوم هكا هذه بسطحية وكيد نتم بسطحية تنشارو كذا كيا هكا مثلا. ومن بعد نخدم شوية la sauce tomate مثلا، شوية sauce tomate عند شوية bien sûr مثلا نخدم ال fromage râpé مثلا هكا. تاد ندمر الروز هي باش نخدم الداخل شوية la sauce tomate الداخل هاتا هذه داك اللوك الوحيد. عند شوية كان نسكر سفلى غير هاتا. voilà تريحي الحليب مليح. زيدو شوية هوليك. دوك نستفو هنا، نديرو الروز الفوق. شوفوا دير كاع فوق les aubergines هادوك. voilà voilà نزيد ندير une autre couche تاع les aubergines من فوق. voilà ديرو d'abord ال fromage، pardon، ديرو fromage، couche تاع الفرماج هكذا. فوق الروز هكذا، نزيدو les aubergines من فوق هكذا. نكملو كاع les aubergines هادو. نديرو sauce tomate من الفوق، نديرها فرماج، من بعد نوليو البنات. درتو la dernière couche، درت la sauce tomate الباقيه، درت ال fromage râpé من الفوق. donc نديرو في ال frige، pardon، في ال four باش يحكم روحو. اللي حابة تدير حبه بيض باش بصح يجي شوية lourd. الباذنجان اللي حابة تديرو هكذا بالقشور، انا ما نحبش هذوك القشور، حتى ولادي ما يحبوش. donc دوكا نديرو في ال four ما تبغي غير الكوشة، ومن نقول لها كنتي تسخينه مرايو. الكراتين تاعي وجد، هذا وجد، هذا تيتكزمغ توالي هذا. voilà، هذا الروز. voilà، هذا. لا، الروز كيفاش جا؟ ما لصق ما والو، ها هو لصق والو، ها في بزروره. voilà، هذا ولي voilà. voilà، حتى c'est معاون des aubergines الروز. ان شاء الله la prochaine نخدمها غنين. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.